هانا يا بنات، السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم وبخير هانيين، اموركم هانيه، صحتكم اموركم. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم احسن الاحوال. حبوباتي، رانا يا اختي، رانا كنصور، رانا. كي دايرين؟ هانيين، اموركم بخير، لاباس عليكم. ايوا اختي، انا ال dentiste كنت عنده، والله الا كنت عنده. المهم البنات، 3 ايام ما حطيتش، والله البنات شدني العكزه وماشي العكزه، عيانه عيانه حتى مع سيف الدين، عيانه مسخسخه مدقدقه، النعاس ما كاينش، stress. راكم الشقة ديال الدار، عارفين الشقة ديال الدار اللي كنشقى، ما كاينش اللي زعما اللي يعاونني. ضحى المدرسة وضحى باقي كيغلبها الشقه، ما كنبغيش نكب عليها الشقة كامل. تغسل الميعنه، تشطب هذه كذا هذه، صافي طوي حويجات، هادشي اللي كاين البنات. ايوا دابا ان شاء الله نخرج بالطاقة الايجابية ان شاء الله. دابا ان شاء الله غنحط الفيديو ان شاء الله وانا نشيطه ضاحكة لعبها الناس جايين وانا النشاط شادني البنات. الناس يقول لك ديال الصباط، الطاقة الايجابية. دابا تكلموا كيفاش تصور، انا اصلا ما عندي ما ندير بنادم يدخل معايا في القناه. المهم بنات، جيت عنده، المهم يا ويلي جتني الزهايمر، ما علينا البنات، قبلوا عقبلوا. المهم البنات، هادشي اللي كاين البنات. دابا ان شاء الله الطاقة الايجابية والتصوير كذا وهادي والنهارات والنشاط. شكرا على الكومونتيرات الزوينه، شكرا على اللايكات، شكرا على ال partage، شكرا على les abonnés، شكرا الله يحفظكم ليا، شكرا بزاف والله العظيم. المهم البنات، دابا راه جيت انا وايمن، عاود جيتو عند ال dentiste. هادي راه المجيه الثالثه، جيت كما كاع ما صورت لكم. كان باغي ينجر ليه السنة ويركب لي عليها، ولكن ملي قلب لي لقاها مقصومه، قال لي السنة ديالو مقصومه مهرسه. قال لي غنحيدها ليه وغندير له appareil تان من بعد نديرو ال fixe. انا كنت باغا دايرة معوله، كنت غندير له ال fixe في خطره وغنتهنى. بقى لبق زيد هادي زمر، قال لي لا، ديري لي appareil حتى من بعد ان شاء الله نديرو له ال fixe. وصافي البنات، هادشي اللي كاين، وراه هو خليته الفوق وانا دابا غنمشي للدار. يتابعني الغدا وتابعني العجينه، خليت سيدي الناس على ضحى. ايوا هادشي اللي كاين بنات، وانتوما معايا، انتوما معايا، انتوما معايا. الشمس الشمس. المهم بنات، يا بنات ويا بنات، ناري على تماره، قتلتنا، هلكت لينا الصحه. انا سيف الدين فاق. المهم البنات، خليت سيف الدين، يلا خليت ايمن عند ال dentiste. المهم البنات، جبت واحد الفريعيش قطعتوها انتم البنات، اش كل مرة غادي عند مول الدجاج. اللوبيا، جبت اللوبيا البارح تقديت، ما صورتش معاكم اللوبيا. جبت اللوبيا فزكتها بالليل. راه انا وليدي جاية، هانا نسال على الفيديو. هانا صباح الخير، صباح النور. عمر لي رداعه، مهدي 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 مهدي، عمر لي رداعه. والبنات، كيلو د اللوبيا فزكتها في ميكا، واخا جبت العدس ونص كيلو فزكتو، وجبت الحمصه ونص كيلو فزكتو. كانوا جبت عا شوية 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 تندير ان شاء الله نطبخني. وجبت واحد شوية الجلبانه والفول البيصاره ان شاء الله كتعجبني. ها ماما، شنو بغيت؟ شنو بغيت؟ دعموني عيس، دعموني عيس، شنو عسي في الدين. يلا تدوزوا معايا البنات. الخبز خمر تبارك الله، عرفتو عا جيت، صافي جيت عمرت العجانه، العجانه تبارك الله. شوفوا راه كتهز ليا، راه هازه تبارك. ما عرفتش علاش التليفون ما كيعطيش التصوير حقه، ما فهمتش والله ما فهمت. التليفون كيبين داكشي صغير وناقص. عرفتو تبارك الله هاد الكا ديال العجينه، ديال الكا، واش من ديال الكا، ديال الكا ديال العجينه. ناري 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 على ولادكم في الحاجات كثيرة يا ناري، وهي لي بنادم الهرقاوي حتى حاجة ما يديرها في حياته. اي درتو شوية جاري. ايوا واش غندير اختي، اش غندير؟ هادشي اللي علمونا والدينا. شتي العجينة كنديرها شوية انا مرخيه، كتعجبني. معاك وليدي، معاك سيف الدين. مالو وليدي حبيبي، مالو؟ ماما هاك تصور بعدا. تليفونك؟ لا خويا. يا اختي، يا اختي ويا اختي، يا اختي ويا اختي. ها انتم العجينه، الخبيزه كتجي، الخبز كيجي مفشفش مفشفش. انا كتعجبني العجينة مرخيه ومع الزرع زوينة البنات. شوفوا راه داير بحال الذهب. ولدي المهدي خدا تليفون جديد، وداك التليفون شحال نقول لكم البنات، خاصني نوريه ليكم وتعطوني نصيحة باش ما يقولوا مهدي ولدي. واحد التليفون زوين. شنو النوع ديالو مهدي؟ سوني اكسبيريا. شنو كدير الكاميرا اصلا؟ سوني اكسبيريا. سوني اكسبيريا البنات، خداه قديم. شحال خديتيه؟ اش قديم، اش من قديم، جديد. المهم ماشي جديد بالكرتونه ديالو. 2022. شحال خديتيه؟ خداه ب 34 البنات، خداه ب 34 قديم. المهم ما علينا البنات حتى نوريه لكم وشوفوه ليا واش زوين، ولكن التصوير فيه واعر. عنده الكاميرا 5 5، عنده الكاميرا واعرة البنات، عجبني الصراحة في الكاميرا. ايوا خصني تنشاركو مع حبيباتي باش ما يقولبنيش السي المهدي. وانا هاد الريدمي الصراحة، هاد الريدمي ماشي تلهيه، ما بقاش كيعجبني التصوير ديالو. التصوير ديالو كيجي مظلم، التصوير ديالو البنات كيجي مظلم شي. واخا العجينة كتعذبني في التكراس، كتلصق ليا في يدي وفي القصريه، ما في مشكل حبايبي، ما في مشكل. المهم الخبز، المهم النتيجة الاخيرة كيجي الخبز واعر، كيجي الخبز زوين. المهم البنات دابا غنكرص هاد الخبيزات غنخليهم ان شاء الله يخمروا، وعاد اختي غندوز ندير الغدا، ندير غديوه، نغسلو الدزاز، نغسلو الدزاز. ناري البنات واحد القضية فيا انا تنحملش القصريه يكون فيها العجينة، ما تنحملش القصريه يكون فيها العجينة. ناري راك اش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. صافي المهم البنات نخليهم شوية يترخاو وعاد غنجي نكرص وعاد نغسل. المهم البنات عجنت صافي، عجنت انايا، ويلي ما ديوش عليا، ما ديوش عليا كيجيني الزهايمر. المهم البنات راه كرصت العجينة خليتها تخمر. القصريه راه غسلتها حيت انا كتعجبني القصريه تكون تشعل نقية اختي، نقا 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 نقا، واخا البساطة والفقر نقا. المهم البنات تفرج راه جبتو بايت، راه زوين عنده، راه قلت لك قطعوا ليا. المهم نبقى ندير لك قسم الله. المهم بنادم يشبع في كرشو، ما يبقاش جيعان ناقص. البنات غنقي حق البنات، راه كنحاول راه فيا ما نطلق الفيديو وندير المونتاج، ولكن انا هذاك المونتاج ما بقاش كيعجبني المونتاج. واخا نطول عليكم الفيديو ولا نقصرو ما ديوش على المهدي، راه جالس يلعب فري فاير، داك راه محمقاه فري فاير عندي. مهيدي والمهيدي وجد راه الطفل، جد راني كنصور وانا الدريبات يغوت، عقلو غيخرج لي مسكين مع فري فاير. ها انتم دابا راه غندير له عاود كنحيد له هادشي، وعاد دابا درت ليه الخل، عنديش كاع الحامض، عاد نعاود نغسلو ان شاء الله، نعاود ليه الغسيل. المهم حيدو هاد الجلدة ما تنحملهاش، انا ما كرهتش الدجاج قسما بالله، الدجاج اللي كنحمرو بحال هكا اللي كيطيب محمر ما نكرهش نحيد ليه الجلدة، كرهتش انا نحيد ليه تا هو الجلدة، ما نحملش شي حاجة سميتها الجلدة، ما نحملهاش ديال الدجاج. نعم Les Visiteurs، تعقلوا على داك الفيلم ديال Les Visiteurs؟ راكم تعاقلوا عليه. هانتوما البنات راه الكعبة حتى هي كنحيدها، هادي ها حتى هي كنحيدها. هاد الشحومات البيضين كلهم ما تنحملهمش. لطيفة لطيفة البنات، شتي انا شي الفروج ملي كنجيب بحال هكا الدجاج، تفروج بحال هكا ولا كنشيط عليا شي حاجة فلوس، كناخذ الصدر كنشري بحال هكا، جبت فروج كنقص ليه شوية الصدر ونلوحو في الفريكو. مثلا مشيت عند مول الدجاج وشيط عليه فريزات، ناخذ 10 درهم ديال الصدر عاوتاني ونجي نلوحو، حتى كنجمع شوية الصدوره وعاد كندير لهم قطيبات ديال الصدوره، تيجيو واعرين، تيجيو بيني وبينكم فنين، خصوصا لا شرملتيهم وخليتيهم يباتوا في الفريكو، oui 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 وكيجيو واعرين. انا كنديرهم انا في البانيني، كندير شوية في البانيني، نحيد هاد العنق حتى هو طويل عليا بحال حي حي اي اي طبس قهوة جابوا لي اتاي. ها انا البنات دابا غنلقي اللوبيا، غنقيها، لقيتها انا. واش غنلقيها؟ هانتوما اللوبيا 10 دراهم الكيلو، ها حالتها، ها تشهيتها وصافي، ما كانش عليا كاع نجيبها والله العظيم. ماشي شي خايبة بزاف وماشي شي زوينة بزاف، عادية. ها انتم البنات ب10 دراهم، والله حتى ب10 دراهم خديت نص كيلو. كتعجبني اللوبيا انا، كتحمقني في المريقه، كتعجبني مشرمله، كتعجبني في شلاضه، كتجي زوينه. انا من محبي اللوبيا الفاصوليا الخضراء. ايوا واش غنديرو؟ ايوا النفس سبحان الله، حنا المزاليط الحاجة واخا تكون غالية صافي تشهيتيها كتجيبيها. ايوا اختي ناكلو اختي والرحم الله. راك اختي تحرمي نفسك، تحرمي راسك، ما يمكنش تحرمي وليداتك، ما يمكنش. انت والله العظيم لما معطلة شوية مشيت مع ايمن راه سلكت وجيت، ما راك تعلق لي لا غدا لا عجينه. قلت له ايمن خلينا وليدي يمشي، حيت ديك المرة كانوا دكولوا البرد ديال البلج كنقى ليه وغيب. غيب قال لي، قلت له بغيت نفهم زعما ولدي كيتريني تبارك الله وهذا علاش كيغيب؟ قال لي ولدك عنده داك الادرينالين، عنده زايد في الجسم ديالو، la salle ديال الحديد musculation. قال لي واخد ليه الجهد وكيبقى يتريني فوق الجهد ديالو. بصح ايمن كيبقى يتريني فوق الجهد ديالو. قال لي بقى تنقص الادرينالين، بقى يطلع ليك، بقى تسخف. ايوا هادشي اللي كاين البنات والبنات. ويا اختي صحاباتي، يا اختي بنات ال groupe، يا احلى بنات يا اختي واحلى بنات. بنات يا اختي زوينين. انا ما عند كنديرش الصحابات، ما كنكثرش الصحابات، صحابات من بنات جيراننا وصحاباتي القدام ديال التسعينات، صحابات زوينين، صحبه زوينة. من داك الوقت انا ما نديرش الصحابات، صافي ما درتش الصحابات، يعني ماشي ما كتجباش الوقت وصافي. ما كاين الصحابات زوينين وكاينين الخايبين، والانسان راه بعقلو وعرف يفكر، وتبارك الله البنادم راه ناضج، عارف راسو مع من، عارف راسو مع كيتعاشر. ايوا اختي اليوتيوب اختي عاشرنا مع ناس زوينين، جاب لينا اختي ناس زوينين. البنات الله يعمرها دار، حبيباتي وصحاباتي، تحياتي لكم كاملات كاملات. بغيت التليفون يطيح ليا. تحياتي لكم كاملات، كونوا حدايا اختي بالاسم ديالها. تحياتي لك لبنى الغزالة يا اختي طنجاويه، تحياتي لبنى القنيطريه، تحياتي البشرى، وتحياتي الغزالة ديالي مريم ومنى ونوال وصباح ورجاء، وتحياتي لكم كاملين وصحاباتي القدام اللي معايا، بشرى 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 وايمان وكريمه. خلاص طلع لي اختي في صحتي ديك كريمة، غندير معاها شي حل اختي، غنبلوكيها نحيدها من حياتي، طلعت لي في صحتي بصراحة. وفاطمة اصيلة الغزالة، وتحياتي لكم كاملين. انا تعمدت بانني نجبدكم كاملين اختي، وتحياتي اللي حارة لكم كاملين، وسعدي وفرحي بكم اختي. ولا يدخل بيناتنا حساد ولا يدخل بيناتنا فراقه يا اختي، والله يتاوينا الخير. وتحياتي لكم كاملين. دابا نعنق اللوبيا ياك البنات، عنق اللوبيا. وتحياتي لمتتبعاتي الغزالات اللي كيتابعوني تيبغوني على كما انا، بضحكي بنشاطي ببسالتي بقباحتي بالفقر ديالي بالحقر ديالي. امي كيدورني قال كده واحد المراة، ويلي غنطول عليكم الفيديو. قال لك ها مهدي وليدي واسكت وليدي اللقوه. قال لك هذه واحد المراة قبيحة وفمها واسع، وجا عندها راجلها، قال راجلها ها فلانه، قالت له نعم اشنو كاين؟ قال شي فلانه طلق راجل جرى عليها. قالت له علاش؟ قال حيت فمها واسع. وقالت له، قالت له مسكينه. يلا تدوزوا معايا اختي نكملوا الروتين ديال اليوم. ويا البنات نعاود لكم على ديك الكاندوره ديالي الخضراء، انا غنجبدها، انا غنهزها دابا نعاود لكم عليها، تموتوا غا بالضحك. اش قال لي ولدي؟ هذيك الكاندوره لبستها الصباح، انا الصباح لبستها ملي مشيت مع ايمن عند ال dentiste، رجعت لبستها باش نصور بها. ايوا لا لبستها ودايزه ما حداك الباب، راه هو داك الباب اللي ملاصق مع الكوزينة، دايزه من تما وهي تشدني داك ال poignée ديال الباب وهي تمزق ليا الزيت حتى لتحت. ما ناض على المهدي فيا نيشان، قال لي ماما انت مع من تريشي مع من دابستي؟ كنت داوزت مع الباب، انا دايزه من الباب حتى مزقها ليا. قال لي والله الا الباب دار فيك خير. نيت هذيك الكاندوره ما كذبش عليكم، ما كنت حامله هي ولا الليمونيه. عريانه في التصوير. وانا البنات عا قولوا لي شكون اللي بحالي، وقسما بالله ما عمر البيجامه، عرفتوا البيجامات ديال الصيف وحتى وحده ما كتبقى ليا ولا كيصبروا ليا، خصوصا دوك الكاندورات. ما فهمتش واش فيهم السم، كيديروا فيهم السم ولا l'acide ولا ما نعرف. والله ما كيكملوا الصيف تيتقطعوا ولا النص ديال الصيف. عرفتوا عام الاول راني خديت، شحال نقول لكم، خديت الكاندورات الاولين وخديت الكاندورات الثانيين، اربعة الكاندورات اللي خديت الصيف اللي فات والله العظيم. وهذه اللي لابسه انا راه صدقت ليا زوينه، هذيك خديتها ب 800 ريال، 40 درهم. راه هي طلعت وتجمعت شويه، انا اصلا خديتها واسعة باش تلا تجمعت، قلت شربت تبقى فيها شوية اتساع، والتقزبت قزبت من الكمام واليدين. والله العظيم لما هاد البيجامات ديال الصيف لما والو، فلوسهم حرام، والله العظيم لما فلوسهم حرام. وهذا الشيء اللي كاين البنات. اسف ديال المشاغب، كنت سد عليه الباب، كنت غنسد عليه الباب تا نصور في خاطري، الساعة تتسلط عليا، قال لي نشرب، قال لي ماما بغيت تشربها، راه شرب ومشى من حدايا ومشى حتى الكوزينة وهز البراد من فوق الفورنو وجايبو ليا، تيقول لي عطيني اتاي، عطيني اتاي، كبوا ليا في الرداعه. جاب الله شتو، والله بناتكم ما شتوش، بناتكم كحل عليك اخويا، كلشي على الموكيط وعلى الطلامط والله العظيم. بنات يا بنات، يا المتتبعات الغاليات والمتتبعين الغاليين، امواتنا وخواتنا وجدوداتنا وحباباتنا، كلش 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 كيخلاو الجزائر كلش. المهم البنات صافي اختي، راني اش غنقول لكم، ليلى عرفتي هاد المرح كي كيوري ليا، حيت فيه كنقعدوا فيه تناكلوا فيه كلشي فيه البنات، عرفتوا راه حالته حالته حالته. عرفتي كي دابا شطبت، دابا شطبت في الصباح، دابا الصباح راني شطبت، وعشية عاوتاني غنشطب وسط النهار، وغنشطب عاوتاني بالليل. الموكيت اللي خديت ناري راه الاعصاب والمرض والفقصه، واحد الموكيت راه كيعصب وكيمرض وحق الله البنات، والله العظيم تماره وصافي، والله العظيم ما كذبت عليكم. عندك اسي الدين، عندك تعذر، راه يطلع فوق الطاولة وبقى يشطح انت وحدين. المهم البنات خرجت البارح عاد شوية، المهم البنات خرجت هبط، شوف ما تجيش القرعة ما تحلاش. المهم البنات مشيت البارح خرجت لقيت هاد الميكا كتشبه المخال، شي هاد الرشيمه هادي، شي هاد الرشيمه اللي فيها راه كتشبه الرشيمه اللي في المخال. هانتوما البنات عجبتني وخديتها وزوينه وقاصحه. هادي حيت الطابله عندي 8، هادي تقريبا فيها مترونس، مترونس، مترونس. هانتوما البنات جات زوينة الميكا، راه ما كتبقاش ليا، يا كيقطعها سيف الدين يا كتقطع المشه، مشه خارجه فيا، خارجه عليا ديك المشه، خارجه عليا. دا وهدا خلي لك الميكا، هذا من البساله. المهم البنات كما كتشوفوا الكوزينة راني جمعت، ضربت واحد الحكة، الفرن، وها انتم الفرن ضربت واحد الحكة غسلته راه كيشقشق شي شاك، خلاتها كريمة كيشقشق. المهم البوطاجي راني غسلت المويعنات وصافي البنات، دوزت المريح صافي. غيجيو الدراري غنعطيهم يتغداو، وغيجي اختي من سيدي نعطيه يتغدى، وغنجلس اختي نرتاح وغنشد الزيوفات حياتي باش نكمل لهم ان شاء الله الزيوفه ديال اختي مريم. ما بغيتش نوريكم، خليتها للمفاجاه الاخيرة تنوريكم كيفاش خرجوا لي زيوفه. سبحان الله زيوفتها صدقوا زوينين وسبحان الله، وعندي الخاطر ليهم. دابا انا غنسالي دابا البنات، غنسالي ان شاء الله، غنشدو ما نخدمو ان شاء الله، نكمل ليها اللي يبقى اليوم، غدا ان شاء الله نكملهم ليها. وانتم معايا حباباتي، والله يحفظكم لي والله ينجيكم ليا. وال partage ال partage ال partage اختي، بارطاجي لنا القناة الله يحفظكم، وديروا like الله يرحم لكم ودينا ما ديروا like، راه ال like اللي كيطلع الفيديوهات. انا مزاوه قناتي راه ما فهمتش، ما بغاش تطلع، ما فهمتش اختي وديري لي السحور ولا ما تديري لي، ما فهمت والو. ما علينا بنات، دابا ان شاء الله نمشي نصبر سي الدين. هانتوما لبستو الباع هادو، ديتو لدارنا معايا، لبستهم ليه. هانتوما كردهم كحلين، ها نمشي نصبر نشوف. هذا راه كوجاك، هادي راه الحلوة، واحد الحلوة صفراء، ما صفراء ولا طوالي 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 زعما سروالو طوالي. ها انتم كردها، انت كنت كنداويه البارح بالليل. شوف ماما، شوف من دابا راه غندير لهم الحجرة. وهادو راه خديتهم غاليين، دخلتهم بجوج ب 40 درهم، هادي 400 وهادي 400. القطن زوينة القطن. المهم علينا البنات، دابا راه نمشي ندير لهم الحجرة، ندير لهم شوية جافيل وحجره ونصبنهم. وهادشي اللي كاين البنات، ونتمنوا الفيديو ديالهم بقاكم باحسن الاحوال، ولقاكم ناشطين ماشطين ضاحكين لاعبين. وهادشي اللي كاين البنات. وواحد القضية ديما كنبغي نقولها في فيديو كنسى، البنات، غندير تحدي انا. البنات اللي بغاو يدخلوا معايا، البنات اللي بغاو يبداو معايا التحدي، غندير واحد التحدي ديال القريبة ديال الفلوس. غنبقاو نجمعوا الفلوس وغنديروا واحد الشهر محدد ونحلوا فيها الفلوس، نحلوها ونشوفوا شكون اللي عندها، شكون اللي جامعه بزاف وشكون اللي كتجمع اكثر. وفي الاخر نشوفوا واش نديروا لها cadeau ولا شي خرجه زوينة ولا مهم مفاجاه داكشي. يلا، السلام عليكم البنات، دوزوا بخير وعلى خير، الى اللقاء، سلام.